سلام، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. صباح الخير، صباح الطاقة الايجابيه، ان شاء الله تكونوا كاع بصحة جيدة وبطاقه ايجابية وانتم تشوفوا فيا اليوم. مرحبا بكم في فيديو جديد، وكما شفتوا في le titre تاع la vidéo تاع اليوم راح تكون un vlog وين راح نديكم معايا une journée avec moi، نهار معايا راح تفوتوا la journée معايا. اليوم ان شاء الله هو اول ايام الجامعة، bon باش ما نقولوش اول ايام الجامعة mais اول ايام الجامعة، راكم فاهميني. Bon، بدينا القراية البارح واليوم c'est le dernier jour. Alors بدينا القراية البارح واليوم c'est le deuxième jour. البارح j'avais un TD en grammaire واليوم ان شاء الله j'ai un autre TD العشيه. Donc رانا نقراو par groupe. Bon، رانا نقراو par groupe، كاين يقراو الصباح، كاين يقراو العشيه. ال groupe ديالي رانا نقراو مع العشيه. كيما قلت لكم، اليوم ان شاء الله حنشارك معكم un vlog، راح نشارك معكم كيفاش نجوز نهاري في la fac، حنشارك معكم يومي بكل عفويه. ما على باليش كاع واش راح ندير، mais راح نشارك معكم يومي ملي نخرج للدار حتى نولي للدار ان شاء الله. ان شاء الله يعجبكم هذا ال vlog. اذا يعجبكم هذا النوع من الفيديوهات و les vlogs ويوميات والروتينات، كتبوا لي تحت في les commentaires واش راكم حابين ندير لكم في الايام القليلة المقبلة ان شاء الله، واش راكم حابين ندير لكم، تنظيم الوقت، كيفاش ننظم وقتي بالقرايه والجامعه، بالقرايه والهوايات تاعي، ولا اي حاجه. اي اقتراح لاي نوع من الفيديوهات كتبوهم لي تحت في les commentaires وحنقراهم كامل وحناخذهم كامل بعين الاعتبار. وتاني اهم حاجه، ما تنساوش تبعوني في انستغرام parce que تما ندير بزاف les stories، ندير des photos، ندير des vidéos، تاني راني ندير فيديوهات تحفيزيه في الانستغرام. نخلي لكم الانستغرام تاعي هنا في الشاشة ونخليه لكم تاني في صندوق الوصف. روحوا تبعوني تما، تما ندير تحفيزات، ندير كلش كلش كلش. تبعوني في الانستغرام باش ما تراطيو حتى حاجه، les stories، les photos، ال motivation، فيديوهات تحفيزيه، كل حاجة راح تلقاوها في الانستغرام ديالي. بلا ما نطول عليكم، انايا اليوم نقرا العشيه، نبدا من 12:30 حتى 3:30. Mais انا ال problème que انا انسانه صباحيه، انا نحب نوض صباح. سما واش كنت حابه؟ كنت حابة نطيح مع les groupes تاع الصباح، mais dommage طحت في les groupes تاع العشيه. والحمد لله يا ربي طحت مع كاع اللي كانوا يقراو معايا في terminale، في deuxième année lycée. الحمد لله يا ربي طحنا في groupe واحد، ça fait plaisir، مانيش وحدي، راني نقرا مع les amis ديالي، مع my best friends of the high school. الحمد لله يا ربي. So كيما قلت لكم نقرا العشية mais نض صباح، صليت وسقهويت ووجدت حوايجي براحتي، ودوكا نلبس نوجد روحي ومن بعد نروح نقرا. Alors ما تروحوا لا هك لا هك، كملوا ال vlog حتى الاخر باش تشوفوا كامل التفاصيل. As you can see مازالني بالبيجاما، مازال ما بدلتش. So دوك نروح نبدل، après نوريكم واش لبست. Voilà. اني وجدت روحي، لبست un peu de classique، voilà، لبست chemise blanche وفوق هاد le col roulé في هاد la couleur marron، voilà، ولبست veste classique en noir، sac تاعي اللي يرفد الماكلة و les cahiers و voilà، ولبست un pantalon noir و un godasse noir. كي نكون رايحة في الطريق راني نوريهم لكم. ودرت هاد le collier شباب هنايا اللي كنت شريته ما عنديش بزاف، في هاد les étoiles وفيها les étoiles هنايا، voilà. ودرت un foulard noir درتو هنايا داخل col roulé، دوك نسقمو ما نسيت كاع. المهم وهنا راني دايرة البارفان على بها تريكويا راهو بيض and voilà. Donc ما تقدروش تشوفوا ال outfit كامل هنايا. دوكا كي نخرج راني نوريكم، ولا نشوف صاحبتي ولا تصورني ونوريكم واش راني لابسه. Donc انا نروح نقرا قبل ما نوصل en retard parce que j'ai un TD، سما اذا ما حضرتوش ما نحضرش. Bon، pour celles اللي سقساوني واش راكي تقراي، donc درت langue anglaise، voilà. 11 وانا هذا وانا خرجت من الدار. قلت نخرج بكري باش يكفيني الوقت نفطر برا ونتلاقى بصحاباتي ونفري شغالاتي ونروح على بكري خير من ما نوصل retard كيما قلت لكم، parce que j'ai un TD العشية في grammaire، voilà، donc ما نوصلش retard. حبيت نخرج بكري باش نوصل بكري باش ما نراطيش ال TD، parce que الا راطيت ال TD هاد الخطرة ما عنديش شكون يفهمني، parce que déjà راطيت des cours، تسما c'est pas نراطي les TD. Donc على بها خرجت بكري وني قريب نوصل، حنموت بالعيا، عييت. Always ما ناكل والو في الدار كي نخرج وناكل في الطريق، ماشي كيما الغاشي، كيما الناس كاع، ناكل في الطريق كي نكون رايحة la fac. هكذا دايما. عجبتني البلاصه. Oh my God, that's so cool. I'm eating cookies، voilà، parce que متقهويتش في الدار، donc مزية الحمد لله يا ربي. يما العزيزة ربي يحفظها وربي يحفظ لكم جميع الامهات، حطت لي هذه في ال cartable، راني ناكل. راني رايحة لواحد ال jardin هنايا باش نفطر قبل ما ندخل نقرا، دوك نوريها لكم، بزاف بزاف شابه. شي ساندويتش كاع توحشتها توحشتها توحشتها، عندي بزاف ما طيبتهاش في الدار، راني grave متوحشتها. شوفوا هذه الطرق شحال شابه، شحال نحبها، مع شجر en plus نقية بزاف وشابه، surtout في الربيع. كاين un fleuriste يعجبني بزاف، يبيع واحد les fleurs بزاف شابين. I told you، جيت لهاد ال jardin، شوفوا شحال شابه، واحد القعدة بزاف calme. Donc شوفوا ال jardin شحال شباب، شحال calme. هنا les étudiants كاع يجوا يفطروا هنايا، c'est trop trop calme وبزاف propre en plus، voilà. كرانطيطه بزاف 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 بنين، bon تلعبوهاش جايين من الترك، mais الكرانطيطه بزاف بنين. En plus هذا معروف في بومرداس يبيع واحد الكرانطيطه بزاف بنينه بزاف، genre même تاكلوا وتعاودوا. كنت تسيوها la première fois، la deuxième fois ça y est تولوا accro، voilà. شوف شحال بنينه، grave ما تتشبعش، grave بنينه وخفيفه. ما genre انا même si نديرها تجيني بنينه، mais ماشي كيما هذه، بزاف بنينه. ما على باش est-ce que كي تاع برا ومانيش ما انا مطيبتها اللي تجيني بنينه، لا غالب كاع تعجبهم، الله يبارك، كاع يعرفوهم ما شاء الله. هو القديم كاع هنا في بومرداس. I love it. The best karantika ever in Boumerdès. Voilà, la meilleure des meilleures. 10 دوكا راني رايحة للجامعة، j'ai نقرا على 12:30، voilà. دوكا راهي 12:20، راني قريب نوصل، voilà، غير في الدورة هنايا. هذا مكان، شوف هذا المجلس القضائي منا، هاد ال orange هنايا تما، voilà. باش خرجت كاع بنادم. Hi again, I'm back. So على بالي بلي راني نبان grave عيانه و grave تعبانة من وجهي، على بالي، parce que اليوم صح عييت وصح genre تعبت، صح قرينا 3 heures العشية في هذاك العيا، واليوم كانت واحد السخانه، vous pouvez pas imaginer بلي رانا في الشتا، ما تقدروش تخيلوا بلي رانا في الشتا، c'est incroyable. Alors اليوم كان ثاني يوم من الجامعة في القرايه، donc كان عندنا TD. قرينا، الحمد لله يا ربي، قرينا written expression. الحمد لله جاز très très bien. Le prof كان très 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 bien, j'étais très à l'aise avec mes amis, j'ai participé، الحمد لله يا ربي. Alors حبيت نقول لكم هنا لحقنا la fin تاع هاد la vidéo. J'espère تكون عجبتكم و j'espère تكونوا استمتعتوا معايا. اذا راكم حابين ندير لكم plus de vlogs, plus de vidéos، كتبوا لي تحت في les commentaires واش راكم حابين تشوفوا، des routines ولا des vlogs، يومياتي et cetera. كتبوا لي كلش في les commentaires. ما تنساوش تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع les vidéos اللي ندير. ما تنساوش تبعوني في الانستغرام، تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد قناتي. بقاو على خير، تهلاو في روحتكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضل ودائعه، في الملتقى ان شاء الله.